اتذكر من كنت صغير، كنت ارجع من المدرسة تعبان واروح لامي اركض، اقول لها: يمه جوعان. القاها بالمطبخ واقفة تصب الغداء، واخواني وخواتي القاهم ملتمين بالصاله، والاب يسولف ويا اخوي الكبير يتناقشون بالشغل، وخواتي يساعدن امي بالمطبخ يسوون زلاطه. وهواي كنت اشوف شغلات حلوه، يعني مثلا مرات كنت اصفن القى ابويا دي يلعب اخويا الصغير ويشيله ويبوس بيه، يعني فد اجواء تجنن. ريحه اكل امك اذا انت كنت حتى لو شبعان، يعني هيك من رب العالمين تنفتح نفسك على اللمه، خصوصا يعني حتى اذا ما كنت جوعان تجوع على الواهس على اللمه. اتذكر كانت تصير دنيا العصر، الاب يسولف بالشارع ويا ابو جبار. ابو جبار منو ما اعرف، بس لازم اكو ابو فلان بالسالفه، ابويا يقعد يسولف وياه. واحنا كنا صغار نلعب طوبة بالشارع، نخلي بطل منا وبطل منا نسوي جول، لو مرات نلعب دعابل. والبنات اتذكر كانن يلعبن توكي توكي، انه هذني.